الاضاحي قطعناها وحفظناها في الثلاجه، لكن بعد ما نعاودوا نجبدوها من الثلاجه باه نطيبوها ظهرت عليها هذاك اللون الاخضر واللون الازرق وفيها ريحه مش مليحه. وشو السبب؟ والوزاره تقول انه شروط الحفظ ما كانتش مليحه. وتعرفي انه المواطنين يتهمون الموالين الوسطاء منين شراوا الاضاحي، يقولوا انه سمنوا الاضاحي وهذا اللون راهو بسبب هذاك الدواء اللي داتوا اللي كلاوه، يعني الكباش في الاعلاف. فعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فعلا دونك هاد الحالات، حالات تعفن اللحوم، لازم نعرفوا من قبل باللي لازم نتبعوا عملية تضحية العيد من البداية. البداية وين راها؟ البداية تبدأ في النحر، في عملية النحر. لازم تكون هذه العملية عندها شروط. هذه العملية عندها شروط. إذا يعني لو بوين ديبار سي لا سيني، عملية النحر. كان ما طبقتش الشروط كل اللحوم، كل اللحم يصرالو وش رانا نشوفوا. هذه البدايه. وشو السبب؟ وشو السبب؟ ممكن يكون سبب في هذيك الدماء اللي ما خرجوش، ممكن يكون سبب جوستومون هذه العمليه. ولا نقولوا زمان كي كانوا شكون كان يذبح؟ كانوا يذبحوا لنا الكباش الكبار، كبار العائله، الشيوخ اللي يعرفوا. ولازم بشروط كما جو لو ديزي. لازم الكبش يتفرغ من دمه. هذا في عمليه النحر. ثم لازم لا كاركاس تنشف. لازم تنشف و نعيطوا لها حنايا الأضحية يخليوها تنشف مليح قبل ما يقطعوها. قبل ما يقطعوها. هذه سي اون دوزيام كونديسيون. ولازم تو لونفيرونمون تاع لا كاركاس يكون نظيف. سي الوزير قالها جو فيان دو الفوا، عدم احترام شروط النظافه فيها، عدم احترام مده التنشيف. انا نقول لا ماتوراسيون، يعني هذاك الوقت لازم يحترموا. اليوم نشوفوا ظواهر جديده، يعني ظواهر جديده. و يا ان غران اوسي ان تري تري غراند ريزون سي المواطن كي يقول زعما ذبحناه، تبدا قطعناه ودبناه في الثلاجه. نو جوستومون اللحم يفسد، الدم وين يفسد. وعلاه؟ خاطر لازم له ينشف، ولازم له فتره معينه ينشف. وكي نقول ينشف مش يخلوه للسمش، لازم له درجه حراره، يعني تمبيراتور متوسطه. ولازم سك، ما فيهاش رطوبه، ما لازمش تكون رطبه البلاصه هذيك. بمعنى انه هذه الفتره هي فتره الصيف وارتفاع في الرطوبه، ممكن انها تكون هذا السبب من الاسباب. اقول من الاسباب حسب المعلومات الاوليه اللي تحصلنا عليها من طرف البياطره اللي راهم مجندين على مستوى مختلف الولايات، اللي جوستومون يديروا تحقيقات على هاد الحالات. البياطره راحوا حتى الديور نتاع المواطنين ودخلوا وشافوا بعد يعني لانفيرونمون وين كان محطوط اللحم، وراحوا تاني راحوا داروا التحقيقات وكل اسئله وجدوا الاسئله اكزاكتومون. على المستوى الوطني وش هي الولايات اللي كثرت فيها هذه الظاهره، ظاهره اختضرار اللحوم؟ المعلومات اللي وصلتكم على المستوى الوطني. احنا عندنا معلومات عبر الفيسبوك يقولوا في الشرق الوطني، في سكيكدا، في ام البواقي، خاصة في سكيكدا بكمية كبيرة. خاصة في سكيكدا وقسنطينة في المرتبة الثانية. سكيكدا وقسنطينة. مي لازم نقولوا باللي يعني هاد الظهور، هاد لي نوفيل براتيك، يعني المواطن اليوم لازم يكون واعي، لازم يكون واعي باللي وحسب لي شانجمون كليماتيك كو نو فيفون هاد السنوات الأخيرة. وطنك العيد الأضحى يطيح لنا في الموسم الصيفي، لازم نكونوا واعيين اكثر. نكونوا واعيين اكثر. لماذا؟ خاطر هادو هما لي فاكتور كي فافوريز لا بروليفيراسيون دي نتاع البكتيريا، يعني تكاثر البكتيريا. وهادو هما لي فاكتور خاصه الحراره والرطوبه. ولازم لازم نكونوا نحن المواطنين واعيين باللي لازم ان انفيرونمون بروبر،
طيب لازم. عذرا عن المقاطعة فقط سيدة حاج عمار، العام الماضي كانت فيها نفس الظاهرة وكانت بشكل كبير أكثر من العام هذا. العام الماضي تم فتح تحقيق وكانت أصابع الاتهام وجهت لبعض من الموالين لبعض من الوسطاء، وقيل أنه تم منح هذه الأضاحي مكملات غذائية ولا أدوية غير مسموح لها بترويج هنا في الجزائر. فعلا كان فيها هاد ليبوتيز ما نوخروهاش ما نبعدوهاش. التحقيقات اللي رانا نديروها اليوم كما درناها العام اللي فات، يعني كل المعلومات كل لي زيبوتيز ce sont elles sont prises en charge et elles sont prises en considération. بمعنى أنكم ما تستبعدوا حتى فرضية. Absolument. طيب. هذاك هو. Donc toutes les hypothèses sont étudiées. التحقيقات راهم في الميدان من الطرف البياطرة. المخابر ثاني راهي مجندة وراهي elle reçoit quotidiennement هادو العينات اللي راهم يلحقوا لها، وكل شيء راهو في جو دير ايت ان كور باش نجيبوا نتائج هاد كيف تسبب هذه الادويه؟ المواطن يتساءل كيف تسبب هذه الادويه؟ لو ناخذوا فرضيه استعمال ادويه لتسمين الكباش، كيف تسبب هذه الادويه تسبب هذا التعفن في اللحوم؟ كاين تفسير علمي؟ علميا ما كاش دواء اللي نستعملوه اللي يمد هاد في ظرف 48 ساعه يعني هذا علميا. خبراء كبار خدمنا معاهم العام اللي فات في نفس اكدونا باللي ما فيهش دواء اللي يعطي لك هاد الاخضوريه وهاد في ظرف 48 ساعه. يعني دركا الحيوانات نتاعنا راهي نتابعوها مش 8 جو دير يومين العيد فقط، في متابعه قبل طوال السنه. من زياده الكبش حتى يعني حتى التضحيات طيب. العيد. السيده حاج عمار، سنعود للنقاش في الجزء الثاني بعد أن يرفع على أسماعنا أذان صلاة العصر حسب التوقيت المحلي للجزائر العاصمة وما جاورها. استكمال النقاش إذن عن أسباب تعفن لحوم الأضاحي، وأرحب مرة أخرى بالسيدة جميلة حاج عمار مديرة المصالح البيطرية بوزارة الفلاحة. كنا نتكلموا على الأسباب اخضرار هذه اللحوم وتعفنها. من بين الأسباب هي أنه المواطن كما قالت وزارة الفلاحة ما احترمش شروط الذبح والحفظ وتقطيع هذه الأضاحي، وانت قلتي انه ما احترموش الوقت المخصص لتجفيف التضحيات هادو. وكاين اللي ما كيما نقول لك النظافه. كي نشوفوا ظاهره جديده هذا العام والعام اللي فات كذلك، هذا العام نشوفوا المواطنين واش يديروا التضحيات تاعهم يدوها عند الجزاره. وشحال شكون فينا اللي ماشي يدوها يزربوا بها باش يقطعوها، لان احنا فصل الصيف يخافوا انها تزيد تتلف. يخافوا عليها ابدا. لازم له قلت لكم شروط. هذا الشرط هذا نتاع مده تجفيف ولا تنشيف الاضحيه لازم سي اون كونديسيون. شحال الوقت تكون حسب دابور لي كونديسيون كليماتيك. كان في التحقيقات من المعلومات اللي وصلوا لنا كاين مواطنين داروا الاضحيه تاعهم اون فاز دو كليماتيزور. فاز دو كليماتيزور باش ينشفوا. سي ما بينهم يا با يو دو بروبليم. قطعوهم وداروهم في كونجيلاتور. ولحد الان توت لي زانفستيغاسيون اللي درناهم راحوا البياطره داروا يوم ثاني عيد راحوا يستكشفوا يشوفوا كيف طريقه التقطيع. راحوا للجزاره صابوا القصبات امونطفو الغاشي الناس ودارين لاشان. وين كانوا اضحيات نتاعهم؟ كانوا في ليمال. لامال كانت متلايمه في داخل وقعدت وقت طويل وهي تنتظر في هادو من الاسباب اللي خلوا من بعد اللحم لا بروليفيراسيون تاع خاطر في القصبه الغاشي واللحومات وسخانه وليتي من الاسباب اللي طيب نمروا لولاية سيدي بالعباس. وحدث هناك له علاقة بموضوعنا. عرضت عائلة مكونة من 7 أفراد إلى تسمم في راس المال بولاية سيدي بالعباس أسفر عن فاقد 9 سنوات، ثم نقل بقية أفراد العائلة إلى المؤسسة الاستشفائية حديثة دائرة لاغ
لم أسباب الغذائية أبدى الطاقم الطبي شكوكه حول اللحم الفاسد في انتظار صدور التحاليل الطبية. التفاصيل رصدها عبد الكريم عاشور. Hier, on a reçu une toxi-infection alimentaire collective, une famille concernée ils sont concernés 7 membres. Donc, un enfant, il est décédé au niveau de l'EPH de Rasselma. Les autres cas, ils étaient hospitalisés au niveau du service des UMC. Donc, il y avait les 2 parents et leurs enfants. En secondaire à une consommation de viande, soit mal conservée ou une mauvaise hygiène. Donc la symptomatologie, elles étaient faites d'un syndrome dysentérique. Les malades, ils ont bien évolué sous traitement antibiotique et antiparasitaire. L'état de santé il s'améliore de jour en jour. Il n'y a pas de souci pour les parents et pour les enfants. Donc il y a eu un décès, comme l'a confirmé le médecin légiste qui est spécialiste en la matière. Les analyses sont en cours. À ce jour, on ne sait pas encore de quoi il s'agit. C'est sûr que c'est une intoxication alimentaire. Elle est due à quoi? Les analyses vont prouver ce qui est la vérité. إذن سيدة حاج عمار، كما شفنا فيه بعض من العائلات اللي تستهلك هذه اللحوم رغم أنها ظهرت عليها أعراض تعفن، يقوموا فقط بقطع الجهة اللي تعفنت ويستهلكوها، يتعرضوا لتسممات. ابسوليومون. لازم يكون واعي المواطن في حالة الشك، ما لازمش يرمي كامل اللحم، يرمي en fonction de la dégradation. يعني حنايا موالفين مش فقط في العيد. On est souvent confronté à les situations quand il y a une rupture de la chaîne de froid ou une choufout des plaques هكاك. Généralement, c'est superficiel ou في منطقة الشحم. Je veux dire au niveau du tissu adipeux ويبان. واش نديرو؟ On fait un parage. Mais في حالة ما يكون la putréfaction profonde ويعني نشموا الريحة ونشموا يعني ابدا ما نرميو كامل اللحم، نرميو كل اللحم ابسوليومون. وننصح كل المواطنين ما يتناولوش هذه اللحوم، يروحوا اللي عندهم الشك يتقربوا من المفتشيات البيطريه، من البياطره، من البيطري الاقرب عنده، ولا ياخذ اللحم نتاعو يديه للبيطري، كان يديه للبيطري وهو اللي يقول له ياكلوا ولا ما ياكلوش، والا يتعرض للتسمم وحتى ادى لوفاه الطفل. الى الوفاه. بون الطبيبه اللي شفتها دركا elle a bien dit، قالت لك consommation de viande mal conservée et non respect de النظافه، يعني de l'hygiène. هاد الظاهره on peut l'avoir pas uniquement في الاعياد. En général في الموسم الصيفي المواطنون يتعرضوا très souvent aux toxi-infections alimentaires، تسممات غذائية effectivement. شكرا جزيلا لك سيدة جميلة عمار، حاج عمار، مديرة المصالح البيطرية بوزارة الفلاحة، لحضورك معنا لكل هذه المعلومات والإضافات. شكرا لك. شكرا. نواصل إذن مشاهدينا. تعد